كتير بتسأل سؤال تقريبا يوميا، يا دكتور هشام هو علاج الشخير ايه؟ عشان كده الحقيقه احنا عملنا لكم مجموعه من الحلقات كلها بتتكلم عن علاج الشخير بشتى الطرق المختلفه، سواء كانت العلاج الجراحي، والعلاج الجراحي سواء كان بالتخدير الكلي او الموضعي، وكمان لو حد عنده زياده في الوزن هيكون نعالجه ازاي بسبب بالشخير او بسبب الشخير. كمان هل الشخير لعلاج بالادويه، او امتى نستخدم الجهاز بتاع الشخير في حالات انهي حالات الشخير. النهارده الحقيقه بقى معانا حاله فريده جدا، معانا الدكتوره عائشه من السودان. طبعا السودان دول اخواتنا واهلنا وحبايبنا. دكتوره عائشه الحقيقه دكتوره اخصائيه نساء وتوليد، كان عندها مشكله الحقيقه اثرت فيها جدا. دكتوره عائشه كانت رافضه الارتباط تماما باي حد لغايه لما تحل مشكله الشخير اللي عندها. مشكله الشخير اللي عندها الحقيقه كانت بتقول حاجه غريبه جدا، كنت بمشي في الشارع وفاتحه بقي ومش قادره اقفل بقي، ودي كانت مسببه لي مشكله نفسيه كبيره قوي. كمان كان عندها صوت الشخير، فكانت رافضه تماما الارتباط باي حد لغايه ما تعالج هذه المشكله. دكتوره عائشه جات لي، عملنا لها فحوصات، لقيت عندها مشكله الحقيقه في الانف، عشان كده كان الانف مسدوده وبتضطر تفتح بقها. مشكله الانف اللي كانت عندها كان عندها اعوجاج في الحاجز الانفي، وكمان كان عندها تضخم في غضاريف الانف ولحميات. كمان الدكتوره عائشه لما عملنا لها المنظار وجدنا ان عندها تضخم في اللوز، وكانت عامله لها مشكله كبيره جدا وسيئه جدا ان هي مترهله وبتقفل مجرى التنفس وبتعمل ريحه الى حد ما كريهه في الفم وقافله لها مجرى التنفس. دكتوره عائشه قلت لها دي محتاجه عمليه، ما كدبتش خبر على طول وقالت يا دكتور هشام انا جايه لك من السعوديه من السودان عشان نعمل عمليه وعشان اتعالج. عملنا لها العمليه. الحقيقه انا بعد العمليه التحسن اللي هي فيه اسعدني جدا، ويعني لما حضراتكم تشوفوا قد ايه هي اتحسنت وقد ايه حياتها اتغيرت وقد ايه جمالها كانت مؤثره جدا بعد العمليه. انا طبعا ما بحبش كالعاده اتكلم على نتائج عمليات، عشان كده دايما بقول لو عايزين تسمعوا نتائج العمليات تسمعوها من المريض مش من الطبيب. عشان كده هنروح سريعا ونشوف الدكتوره عائشه رايها ايه بعد ما عملت العمليه، اتحسنت ولا لا، النفس اخباره ايه، حالتها النفسيه اخبارها اايه، يا ترى رجعت في كلامها وهترتبط مره تاني وهتبدا اقامه علاقات جديده ان هي في جواز وخطوبه وزواج. نشوف الدكتوره عائشه ونرجع لكم مره تاني. احنا معانا النهارده طبعا الدكتوره عائشه جاينا من السودان وبتدرس وخلصت هنا اخصائيه في مصر. الحقيقه الدكتوره عائشه كانت جايه لي بشكوى كبيره قوي في الشخير. قولي بقى يا دكتوره كنت بتشتكي بايه؟ انا كان عندي صعوبه في التنفس بالانف، وكنت بتنفس على طول، كنت فاتحه بقي عشان اقدر اتنفس، كانت مشكلتي الحقيقيه. ولو نمت عشان بكون فاتحه بقي على طول كان بيصدر شخير عالي قوي. شخير عالي؟ بيضايقك في ايه الشخير؟ لا غير كده كنت بصحى بقي وحلقي جاف جدا، كنت بتعب جدا من الجفاف عشان بفضل طول الليل فاتحه بقي عشان اقدر اتنفس. الشخير العالي طبعا كان بيعمل لي صداع دايم. تمام. وطول اليوم انا كان عندي خمول وصداع، وكان عندي حمى بتروح وتيجي. ايوه. وحتى بالليل يعني الناس اللي البيت بيكونوا متزوجين مني على طول من صوت الشخير العالي. بتقولي ايه؟ كان في ازعاج للناس اللي معايا. اللي فين؟ اللي يعني الناس اللي معايا في نفس الغرفه او الغرفه اللي جنبي عشان صوت الشخير العالي. يعني صوت الشخير بتاعك مسمع للغرفه اللي جنبك؟ للدرجه دي؟ والله. مصدقك. كان كده. كان في بلغم في زورك؟ لا بلغم مش كتير، بالعكس عشان كنت بفضل فاتحه بقي، كنت بفضل بشرب ميه على طول، وكان عندي جفاف في حالي. فتحه البق كانت عامله لك مشكله؟ مشكله كبيره في طارق الصراحه. يعني ازاي؟ يعني في البيت يعني فتحه البق عادي يعني، لكن لما اطلع الشارع للناس كان على طول فاتحه بقي، حتى الناس بتقول يعني انه شايفين بقي. معقوله؟ والله سايكولوجيكال تروما. عامله لك صدمه؟ والله عصبيه ليكي؟ يعني كانت يعني حركه مش ظريفه، يعني لو الواحد يكون ماشي في الطريق وكده وفاتح بقه مش كبيره. كنت بلبس الماسك عشان كنت بخاف من التراب ومن الانفكشن وكده. فديك اكتر حاجه خلتني الجا للدكتور هشام عشان يريحني من الموضوع بتاع الشخير والموضوع بتاع فتحه البق. انا عايز اسالك سؤال محرج. اتفضل. انت الشخير والفتحه البق
كانوا عاملين لك مشكله تاني؟ ايوه. إيه؟ كنت مؤجله الارتباط عشان كده. بتتكلمي بجد؟ والله. والله. مأجله الارتباط، مأجله ان انت كنت حاسه او اي حد. كنت حاسه ان الوضع الصحي يعني لسه ما يسمحش ان انا ارتبط او امارس حياه زوجيه طبيعيه. فدلوقتي يعني كانت عندي علاقه جاده، فعشان كده انا حابه اتخلص من المشكله دي قبل ما اتجوز يعني. طيب هسألك سؤال تاني، احنا عملنا العمليه؟ ايوه الحمد لله. الاول قبل ما نقول عملنا العمليه، انت كانت لما كشفنا عليكي وعملنا منظار، قولي لي كده بقى احنا عملنا عمليه ايه؟ احنا في الاول عمل الدكتور هشام عمل منظار وقال لي عندك تضخم في اللوز وعندك الحاجز الانفي وعندك لحميات كتيره قوي في الانف، شخص الحاله كده وما ينفعش الا عمليه. وسقف الحلق كان كانت مشكله. كويس. وعملنا العمليه الحمد لله. بقالنا قد ايه؟ بقالي اسبوع. اسبوع؟ قولي لي بقى بعد اسبوع. بعد 3 ايام بالظبط، بعد ما شلت العظم من انفي، اول مره في حياتي انا اتنفس بانفي. والله العظيم اول مره في حياتي احس انه في هواء في انفي داخل جوه. احساسك ايه والهواء داخل اول مره في حياتك مناخيرك؟ يعني مش مصدقه بصراحه، وانا قاعده جوه في غرفه صغيره وانا قادره اتنفس وفي اكسجين في انفي، احساس جميل قوي والله العظيم. اتبسطتي؟ ايوه، يعني اول مره احس انه انا عندي انف. حلوه دي. اول مره تحسي بانفك انك عندك انف. عمري ما حسيت. وفي حاجه ثانيه كمان، يلا بقى ابتديت اشم الروايح. لا معقوله؟ والله كان عندي مشكله في الروايح. يعني مشكله سدة الانف بالحاجز الانفي عملت لك ان ابتديتي تشمي وابتدى عصب الشم يشتغل تاني؟ لا قوي جدا. في حاجات انا بكون شماها ناس البيت مش شامينها، بعد مسافه يتشموها. انا بشم في الاول بايدهم بعد كده. ما شاء الله. والله العظيم. طب انا هسالك حاجه ثانيه، سؤال تاني، حالتك النفسيه اخبارها ايه؟ لا والله انا مبسوطه جدا وفرحانه قوي بعد اسبوع. والله، وحاسه انه خلاص رجعت لحياتي الطبيعيه. عمري ما كنت طبيعيه كده، وحابه اعمل اي حاجه في حياتي، والحاجات المؤجله كلها هعملها. خلاص بقى كده. أيوة. ما اتكلمناش عن الشخير بعد العمليه، اخباره ايه؟ خاف بنسبه، يعني انا طبعا ما لاحظت نفسي. بس الناس البيت اللي معايا لاحظوا اللي الشخير خف بنسبه 60-70% بعد اسبوع. انا بوعدك ان هيبقى 100% بعد شهر. الحمد لله. 100% بعد شهر. يعني 60% بعد اسبوع، ده بالنسبه لي انا ده تحسن فوق الطبيعي او فوق المتوقع. الحمد لله. بتبلعي عادي وبتاكلي عادي. بتنزلي شغلك عادي. النهارده الشغل هنا، لكن الشغل اسبوع كويس قوي. يعني نقدر نقول 4-5 ايام بعد العمليه هنزل. كل شيء طبيعي. كل شيء طبيعي. معدتك اخبارها ايه؟ الحمد لله تمام. كان في مشاكل في المعده قبل العمليه؟ إيه؟ كان عندي امساك على طول، لكن دلوقتي عشان بشرب السوائل احسن. طب اسالك سؤال تاني، في حاجه اتحسنت فيكي ما كنتيش واخده بالك منها؟ ايه؟ مزاجي. الايه؟ مزاجي. الله عليك. كان عندي مزاج سيء جدا، كنت عصبيه. دلوقتي خلاص انا حسيت انه العصبيه خفت بنسبه 60-70%. والله انا كنت ازاي؟ يعني ايه العصبيه يعني خفت بعد العمليه؟ يعني مثلا انا لما اصحى الصبح من النوم، يعني عشان نتيجه انه في البدايه كنت بشخر، كان مزاجي بيبقى وحش قوي، المود كان وحش قوي. جميل. دلوقتي بكون صاحيه من النوم والمود بتاعي كويس وبقدر اتنفس كويس وعادي. يعني انا حسيت ان المود اتغير. حسيت ان انت بقيتي واحده ثانيه؟ طب الصوت اخباره ايه؟ لا نعمة حلو. الصوت طبعا اول حاجه يتلاحظت فيا لما نكلم حد في التليفون او حد، طبعا لما اكون قاعده معاه يمكن ما يلاحظوش قوي، لكن في التليفون كل الناس بتلاحظ انه صوتي كان متغير. ازاي؟ يعني كان بيقولوا بتتكلمي بانفك اكثر من فمك. ودلوقتي؟ انت او بيقولوا انت متغيره ليه او في حاجه. لكن دلوقتي كل الناس بتعيطي ليه؟ والله العظيم. لا استني انت معاكي مين اللي معاكي معانا دلوقتي؟ اختي. لا لا عايزين نسمع كلمه من اختك. قولي لها. كان صوتي اسالها. يعني دلوقتي انت بتقولي ان صوتها اتغير، انت اختها. صوتها حلو. صوتها ازاي اتغير؟ هي في الاول صوتها خشن كده يعني كانها بتعيط كده. ودلوقتي؟ لا دلوقتي بقى واضح وحلو، يعني بتتكلم كويس. تغني؟ ايوه تغني. واضح يعني. مبسوطه؟ انت مبسوطه باختك؟ لا الحمد لله والله مبسوطين يا دكتور.
والله هي والله العظيم. معايا مبسوطين اكتر مني. هي وايه؟ هي وماما معايا والله؟ مبسوطين اكتر مني. مامتك معاكي اه في البيت. بتقول لك ايه؟ بتقول لك الحمد لله النفس كويس والصوت كويس وكل حاجه كويسه، هي متفائله اكتر مني. والله والله انا مبسوط بيكي جدا يا دكتوره عائشه. ميرسي دكتور. والله انا رحت قبل كده قابلت في السعوديه 3 دكاتره وقابلت هنا في مصر 4 5 بيدوا لي مضادات وسبراي بيقولوا لي مفيش حاجه. كنت بتحطم جدا طبعا. حضرتك لما قلت لي عمليه وكل ده هيروح انا ما صدقتش والله. طب استنيني بقى، ما صدقتنيش ولا يعني زي ما تقولي ايه، يعني كاني بضحك عليكي، ولا ما صدقتيش ان انت هتتحسني؟ ما صدقتش ان انا هتحسن. يعني ايه يعني انت جت عليكي لحظه كنت فقدت الامل ان انت تتحسني؟ فانا بقابل في السودان وفي السعوديه وفي مصر كل الدكاتره بتقول لي مفيش مش هتتحسني. لا يعني مفيش حاجه مش طبيعيه. مفيش حاجه مش طبيعيه نعملها لك. وفي دكتور قبل كده قال لي دي حاجه نفسيه؟ لا دي حاجه في العيله، يعني ده حاجه جيناتيك وراثي. جينات. اذا حد في طب اقول لك على حاجه بقى، انت صدقتيني ليه؟ عشان قلت لي بعد العمليه هتشوفي. طب صدقتيني ليه؟ ما انا ممكن اكون بضحك عليك. لا اول حاجه من البدايه طريقه الكشف كانت مختلفه. ازاي؟ وتاني طريقه الكشف المنظار وكده، وقلت لي انه في حاجز وكده. وتاني حاجه ما طلبتش مني اشعه ولا حاجه، انت عملت المنظار بنفسك وشخصت في نفس الوقت. دي اكتر حاجه خلتني اصدقك. الدكتور اللي بروح بيقول لي روحي اعملي فحص دم، روحي اعملي اشعه في الراس، روحي اعملي ايه، لكن انت شخصت بالمنظار بتاعك في اللحظه وقلت لي عندك مشكله كذا وكذا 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 وفي اللحظه. وصدقتيني على طول. محدش يعني عمل التشخيص في اللحظه قبل كده. وفي ناس بعد ما عملوا المنظار قالوا لي ما فيش حاجه. دي حاجه جينيه مش هتروح. خلاص في ناس بيشخروا يعني خلاص. ده الطبيعي. عيش كده. ايوه عيش كده. يئست جدا. مبسوطه؟ والله عمري ما تخيلت انه انا هتخلص من القصه دي. انا مبسوط بيكي جدا. ميرسي دكتور. انت عارفه ان يعني الدكتور اجمل حاجه في دنيته ان العين بتاعه يخف بفضل ربنا يعني. والله ميرسي. انا كنت فاقدر امل اني اخف بصراحه. انا بيقولوا لي خلاص انت عندك حد في العيله بشخر انت هتضطري كده. انا فرحان بيكي. والله انا كمان. والحمد لله على السلامه. الله يسلمك. والله نورتينا يا دكتوره عائشه في مصر. والله. شكرا يا دكتور. ربنا يكرمك. من حسن حظي ان انا قابلتك. ربنا يكرمك. وان شاء الله يعني انا عايز اسجل معاكي دقيقه واحده بعد شهر وتقولي لي اللي انا متوقعه بعد شهر شكلك هيبقى ايه؟ هتبقى احسن من كده ضعفين او 3. الحمد لله يا رب. باذن الله. الحمد لله. الف سلامه عليك. شكرا. الف سلامه. ميرسي. شفتوا رأي الدكتورة عائشة بعد ما عملت العملية؟ قد إيه حالتها النفسية؟ قد إيه هي مقبلة على الحياة؟ قد إيه هي كانت مبسوطة؟ قد إيه نفسها رجع؟ قد إيه الهواء دخل؟ قد إيه حست إن عندها مناخير على حد قولها زي ما بتقول؟ الحقيقة دي كانت إحدى طرق علاج الشخير بالجراحة اللي كان فيها عالجنا فيها الحاجز الأنفي، عالجنا الغضاريف، عالجنا اللحميات، وكمان استئصال اللوز. مع تمنياتي بالصحة والعافية، دكتور هشام إبراهيم.